Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my YouTube channel. Today in this video inshallah we will read Suratul Baqarah ayat number 40 to ayat number 41. I hope this lesson will be cleared after this video. You must revise with me this lesson. Let's start the lesson. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. To memorize this lesson, watch again and again must this video. It's enough for today. Take care yourself. Thanks for watching. Allah Hafiz.